الحكومة المعيشة غالية علينا، ويا رئيس الحكومة المعيشة غالية علينا، المعيشة غالية علينا، ويا رئيس الحكومة معيشة غالية علينا، ويا رئيس الحكومة المعيشة غالية علينا، ويا رئيس الحكومة. وأمام معاناة مهني قطاع النقل أصحاب سيارات الأجور المتضررين بشكل مباشر من ارتفاع أسعار الغازوال، ورغم الدعم المحتشم الذي لا يتعدى سوى 30%، ورغم الدعم المحتشم الذي لا يتعدى 30% بالنسبة الفارق في الزيادة، وعيشهم تحت وطأة سوء التدبير العشوائي للقطاع من طرف الوزارة الوصية. نحتفل اليوم بهذه الذكرى التي دأبت عليها مركزيتنا العتيدة منذ الستينات لإحيائها في مختلف ربوع الوطن. نحتفل اليوم بهذا العيد الذي نخلده في أجواء أزمة عالمية خانقة نتجت عن الصراعات والتوترات الدولية والإقليمية. احنا هذا اليوم كنحتفلوا بواحد ذكرى فاتح ماي، ذكرى عالمية، ذكرى أممي لفاتح ماي، وحنا بهذا النضال اختارنا في المكتب الوطني إقليم بورسعيد كمحطة نضالية اللي غادي يشاركوا فيها المكتب الوطني لقطاع سيارة الأجرة، النقابة الوطنية الديمقراطية قطاع سيارة الأجرة، العضو في الفيدرالية الديمقراطية للشغل، اللي حضروا فيه جميع المدن والأقاليم من إقليم بورسعيد، إقليم سطات، إقليم الجديدة، ولاية جهة الدار البيضاء، سطات، إقليم بن حمد، كاع الأقاليم كانوا حضروا في هذا اللقاء وفي هذا العرس الأممي اللي حضرنا فيه اليوم. وحنا احتفلنا بالعيد الوطني ديالنا الفاتح ماي كعرس وطني، وكنشكروا جميع الإخوان اللي جاوا من جميع المدن وجميع القطاعات اللي حضروا معنا في هذا العرس النضالي الكبير، وكنشكر جميع الإخوان ونشكر جميع المناضلين والمناضلات لقطاع سيارة الأجرة، وشكرا. احنا اليوم كنشاركوا النقابه ديالنا هذا العرس العالمي اللي هو فاتح ماي. احنا في الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبيه كتعرفوا انه كنناضلوا من اجل العيش الكريم ديال العمال ديالنا، ولهذا احنا جينا اليوم كحزب الاتحاد الاشتراكي باش ندعموا الفيدراليه وندعموا واحد الدعم معنوي ومادي للطبقه الشغيله باش تكون ان شاء الله من اجل تحقيق المطالب ديالها في القريب العاجل ان شاء الله مرة. نحن في الفيدرالية الديمقراطية للشغل رفعنا هذه السنة شعار تحسين الأجر والزيادة فيه لكافة العمال والعاملات لتحقيق الدولة الاجتماعية. في هذا العرس النضالي وقفنا على ما يشوب الحياة العمالية من مآزق نتيجة مجموعة من الضغوطات ونتيجة مجموعة من الممارسات اللا أخلاقية لبعض الباترونة وللحيف الذي يطال العمال والعاملات جراء الاقتطاعات من الأجور وجراء التسريبات الجماعية وجراء التضييقات على الحريات النقابية. ومن هنا نطالب الحكومة بصفتها المسؤولة الأولى عن توسين أوضاع الشغيلة العمومية في القطاع الخاص للرفع من جودة الخدمات المقدمة إليها اجتماعيا وصحيا، ونطالبها برعاية هذه الطبقات لأنها هي عماد المجتمع وعماد الوطن. وعاشت الفيدرالية الديمقراطية للشغل رمز للكفاح والنضال.